ظرف طارئ والساعة 3 وبدي لحق اطبخ 70 كيلو رز كبسة ويكونوا جاهزين على الافطار، فبلشنا وان شاء الله على وقت الاذان رح نلحق نوصلهم لشبابنا وعساكرنا، الله يحميهم. بسم الله. وهي البهارات. وهذا البصل، وما رح ننسى اللي حصل. والساعة 4:30 لحقنا وصفتنا صارت جاهزة ونلحق على السكب بقى. معقول نطعميهم كبسة ولا سلطة؟ أكيد لا، فعملنا أكبر طنجرة سلطة. وهذا الدقوس كمان، يا ميت أهلا وسهلا. ساعتين ولا ساعة ثانية؟ ورايحين نوصل الوجبات بقى. هاي أول سيارة عبيناها. خلصنا تعبئة الأكل ونازلة أوصل قسم منه بإيدي، وأمانة عساكرنا اللي باللادية وجبلة، إذا بتوصلكم كبسة مع لبن ودقوس وسلطة، هي شغل إيدي، اكتبوا لي شو رأيكم. وهلا من هون رح يوزعوا الأكل على المفارز، وإن شاء الله بيوصلوا هيك بالسلامة، الله يحمي هالشباب كلها يا رب. الكن الكن الكن.